السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. ورجعنا لكم فيديو جديد. اليوم جولة ثالثة، دوري ابطال اوروبا. اليوم لعبة نار نار. اليوم لعبة ريال مدريد الاسباني ويا يوفنتوس الايطالي. طبعا نتمنى احنا كمشجعين برشلونة نتمنى الفوز يوفنتوس. ريال ريال، اليوم وين تروحون؟ بداية صحيح، بداية يوفنتوس طاخة، راح ترجع ايام رجل العجوز. انا اتوقع عن توقعاتي كمشجع يعني يا اما تعادل يا اما فوز الريال 2-1 تقريبا، 1-0، مو اكثر، لان اللعبه شاده من بدايتها. يعني اتوقع 2-1 للريال، بس اتمنى بالعكس، اتمنى 2-1 لليوفنتوس. الريال نزل كل تشكيلته، يعني ما عليه شيء اليوم، ما عليه شيء اسمه احتياط، الكل نازل، الاساسيين اليوم كلها نازله. نشوف قبل الكلاسيكو ايش راح يسوون. روح روح بيها والله. لا لا، ليش ليش؟ لا، مو استفاد من عنده بعد شنو؟ خايفين خايفين من الستة، خايفين من الستة، خاف خاف ياكلون. لا لا تخافون، تاكلون اقل، 4، 5، ما توصلون 6. لا، انتم اقوياء، امانة الله توصلون 5. دفاع يوفنتوس لحد القوم، يعني ترتيب ما شاء الله حلو. روح، هي بس هي ما راح تجي مثلها، ما تجي يا ابويا، ما تجي. العب وينك؟ واحد يجي عروق، والله راح يندمون على ذني الفرص، على هاي الفرصه راح يندمون. وينك؟ واحد يجي يعرض على الداخل، ليش شوت؟ لا لا، هذا الريال اخاف عندهم يشوتون خارج منطقه الجزاء، شوتهم قوي. حلوه، خرب يومه، ما جت تعبر. اوه، خرب يومه، كورتورك شلون لعبته؟ هاي عودة الناس ما تلوحه. والله انا اقول يعني على هذا اللعب 90% يوفنتوس تفوز. بيها بيها بيها، هذا يمك يمك، بس افتح شوت. خرب يومه كورتو، ماكو شيء عمي. كورتو شو يطبب عليه؟ ما يطبون عليه خارج. دفاع دفاع الايطالي، دفاع الطليان معروف، ما يعبرون عليه ايش سوالف. اوه، ليش شوت؟ ليش شوت؟ لا إيه. ليش شوت؟ هم شوتهم قوي. اكو ماكو ماكو بعد، ما ادري شبيهم بردوا، ما شبيهم. اول 10 دقائق خوش لعبوا، نو بس بردوا، ما شبيهم. لا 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 لا، بطل بطل، حارس حارس زين. ليش شوت؟ لا، اوه، عمار شلون يمشي؟ كل الركنيات له، كل الثابت له. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. اللعبة شادة بس على النص، يعني ماكو هجمات قوية، ركنية وبالنص، ركنية وبالنص. عروض عروض، بعد وصلت انت، بعد وين تريد توصل؟ عروض، شو وقت تريد تعرض بعد؟ لا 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 لا، ما ادري لك، بس الكله بس الكله الاسم، بس الكله ايش يجي؟ لا لا لا، اوه، خرب يومك، هاي شو صدق؟ والله يا عم هذا الحارس بطل، والله هذا الحارس بطل، شلون طلع هاي الطوبه تعرف؟ هذا الحارس ذكرني بوفون. طيب مرة ثانية. طبعا رجعنا لكم بالشوط الثاني، والنتيجة على حطة الشوط الأول 0-0، ونشوف المفاجآت الشوط الثاني ايش راح يصير. اتوقع ان الريال الجول، بس يوفنتوس الجول، بس ايش قد ما نعرف. روح، حلوة، بيها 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 بيها. بس اوقف عليه لحقي. اخير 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 اخير. خرب يومه، ما ترضى تجي. اوه حلوة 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 حلوه، بس حوالي. خرب يومه، كورتو كورتو عم قوي. جاي يلعبون عليه كل ناصي. حلوه، عرض عرض. طب هسه 3 من واقف هنا. خرب يومكم، يعني والله حرامات، والله حرامات. هاي ليش موكله وهيك طوبطوا؟ يعني صار لهم ساعة وقلت لكم راح يقولون. بعد شو تريد؟ روح يا ايش قد بطيئين، بطيئين كلش. اقول لا تخليه يشوت من بعيد، شوت مقوي من بعيد، لا تخليه يشوت، اطلع لبرا. انت اللي معرض، لا انت الشايت. جوصل يمك يلا يلعب. انا اعتقد تعادل، يعني خلاص يا ما تعادل يا ما الريال الجول الثاني بعد، بس اعتقد تعادل 1 كل. هذا بس حول بس ايه. خرب يومكم، بعد ما تقولون لا بعد سنه، بعد سنة ما تقولون على هذا البطل شايلين يتعازمون على الجول اثنيناتهم وحدهم، واحد يعزم الثاني. اوه خرب يومه، عمي ما ترغطوا ودول ما عندهم اصلا مهاجم، شو يسوون بعد؟